الحمد لله الذي قاد عباده إلى جنته فضلا وكرما بالصلاة للإيجاب، وأوجب علينا طاعته وما أوجب إلى جزيل ثواب والسلامة من العقاب. أحمده سبحانه وتعالى وأشكره على نعمة الإيمان وما من به علينا من دوام العافية والإحسان، وأشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله شهادة عبد منيب خاشع أواه، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه من الأزل إلى الأبد. أما بعد، فيا أيها الناس اتقوا الله حق تقواه وراقبوه مراقبة من يعلم أنه تعالى يسمع ويرى، واعلموا أن ما تقربتم به إلى الله أداء المفروضات، وخير وراء ترك المحرمات، وآكل المفروضات الصلوات الخمس الواجبات، وعليكم بمحافظة عليها في ظاهر الأوقات. قال تعالى: حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. وقال تعالى: إن الصلاة تنهي عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. واعلموا أن خير الحديث كتاب الله، وخير هدى محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل بدعة ضلالة، وكل دلالة في النار. فعليكم بالجماعة ومن شش به إلى النار. وأخرج البخاري في الصحيح عن عبد الله بن عمر بن الخطاب رضي الله عنهما قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: بني الإسلام على 5: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، وإقام الصلاة، وإيتاء الزكاة، وصوم رمضان، وحج البيت لمن استطاع إليه سبيلا. ابن آدم تتقابل في الدنيا والأيام تنعى، وقبر قايتك وقبر مسواك، فريق في الجنة وفريق في السعير، كما في محكم التنظير مستحيل في عقيل التبديل والتصوير. فطوبى لحبد بصر بعيوبه وتدارك قبل القوات، وتزود لمهاجه وأرضى ربه قبل حلول الممات. فإن الله تبارك وتعالى يقول: قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون، والذين هم عن اللغو معرضون، والذين هم للزكاة فاعلون، والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم ملومين. ومن يتقي وراء ذلك فأولئك هم العادون، والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون، والذين هم على صلواتهم يحافظون أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون. الحمد لله الذي أمرنا بالتقوى وابتغاء الوسيلة، وأدنا على طلب الدرجة الرفيعة والفضيلة. أمرنا أمرا بدا في بنفسه، وزنا بملائكة قدسه، وزلز بالمؤمنين من جنه وإنسه. قال تصريفا للنبي وتكريما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وروى أنس رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من صلى عليه صلاة واحدة صلى الله عليه بها 10، وفي رواية: من صلى عليه 10 صلى الله عليه 100، ومن صلى عليه 100 صلى الله عليه 1000، ومن صلى عليه 1000 ساهمت كتفه كتفي على باب الجنة. وعليكم بالإكثار من الصلاة على النبي شكرا، تجد ذلك عند الله وخيرا وأعظم أجرا.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدره مقدار عظيم. ورضي عن صحابته وخلفائه الراشدين الهادين المهتدين الصديق الأكبر سيدنا أبي بكر المنير الأنور وعن سراج أهل الجنة الناطق بالصواب شهيد المحراب أبي حفص سيدنا عمر بن الخطاب وعن منفق النوار في الرضا الرحمن أبي عبد الله سيدنا عثمان بن عفان وعن باب المدينة الهمين بني خالد أبي الحسن سيدنا علي بن أبي طالب وعن ستة الباقية لا قالت إلى الأولى راقية. اللهم انصرنا بهم وانصر من نصر الدين وغول من قتل المسلمين. اللهم أعلم من كان في هلاك رعاة المسلمين ودمر أعداء الدين واجعل أموالهم وزراريهم غنيمة للمسلمين واكتب السلامة والعافية لجميع المسلمين ونجينا من كل بلاء وربا وخلاء وطاعون وسن ووباء. طهر من جميع ذلك بلدنا خاصة وبلاد المسلمين عامة واغفر لنا ولوالدينا ولأشياخنا ولمن سبقنا بالإيمان وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات أحياء منه والأموات. اللهم ارفعنا الجهد والجوع والغرية واكشف عنا من البلاء ما لا يكشفه خيرك. اللهم اسق بلادك وارحم عبادك وانصر رحمتك وعي بلدك الميت. اللهم اسق بلادك وارحم عبادك وانصر رحمتك وعي بلدك الميت. اللهم اسق بلادك وارحم عبادك وانصر رحمتك وعي بلدك الميت. اللهم انا نستغفرك انك كنت غفارا وارسل السماء عليكم مدرارا. اللهم انا نستغفرك انك كنت غفارا وارسل السماء عليكم مدرارا. اللهم انا نستغفرك انك كنت غفارا وارسل السماء عليكم مدرارا. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانتين. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانتين. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانتين. اللهم اسقنا شقيا مريئا عاجلا خير واجل. اللهم اسقنا شقيا مريئا عاجلا خير واجل. اللهم اسقنا اللهم اسقنا اللهم اسقنا سقيا رحمة لا سقيا الحساب. اللهم اسقنا سقيا رحمة لا سقيا الحساب. اللهم اسقنا سقيا رحمة لا سقيا العذاب. اللهم فرج أمة سيدنا محمد. اللهم فرج أمة سيدنا محمد. اللهم فرج أمة سيدنا محمد. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. أقم الصلاة.